بسم الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. أهلا بيكم في قناة أم النور. هنحكي مع بعض معجزة وقصة في منتهى الجمال بعنوان البابا شنودة بيحكي للبابا كرولوس مشكلتي، واتحلت المشكلة بعد ما زرت مزار البابا شنودة. قصة عجيبة جدا جدا جدا. قصة بتحكيها واحدة بتقول إن هي اتجوزت في عام 2003، وبعد الفرح بشهر حملت على طول، لكن لما وصلت للشهر الرابع من حملها جالها طلق مبكر وسقطت الحمل. وقبل ما يحصل معاها كده كانت بتحلم أحلام مزعجة جدا، زي مثلا تعبان مخيف يعضها في رقبتها، كلب مخيف يعضها في بطنها، وأحلام غريبة ومخيفة كده. وما كانتش بتلاقي راحة أبدا بعد الأحلام دي. وبعد كده حصل حمل، وبعدها سقطت تاني للمرة التانية. فالدكاترة قالوا لها إنك لازم أثناء الحمل تعملي عملية ربط لعنق الرحم علشان يكمل بقية الحمل. وفعلا لما حملت تاني عملت العملية وهي في الشهر الثالث من الحمل، لكن ما اكتملش الحمل في الشهر الخامس، وجالها طلق مبكر زي ما حصل قبل كده وسقطت البيبي تاني. وكان الدكاترة محتارين جدا في الأمر، ومهمش عارفين ايه سبب ان هي تسقط كده. وعملت كتير من الأشعاعات والتحاليل، لكن كلها كانت سليمة بدون أي مانع ان الحمل يكمل. وحصل حمل للمرة الثالثة، وبعدين تبعت الحمل ونصحها الدكتور ان هي تعمل عملية ربط للمرة التانية. وأثناء حملها حصل زي ما حصل معاها قبل كده، ان هي نزلت الحمل في الشهر الخامس. بعديها راحت لدكاترة كتير مشهورين ومعروفين، مشهود ليهم ان هم شاطرين، وطلبوا منها ان هي تعمل تحاليل طبية كتير، وكانت كلها سليمة. وبتقول كمان ان الرحم ده سليم 100%، وكمان يمكن يحصل حمل بدون اي مشكلة، ما عندهاش اصلا اي مشكلة. وحصل حمل للمرة الرابعة والخامسة والسادسة، وكلهم كانت بتعمل لهم عملية ربط في الشهر السادس أو السابع، وتيجي بعد كده تسقط. وكانت تروح لدكاترة كتير جدا مشهورين خالص، وفي كل حمل كان يحصل لها زي ما بيحصل قبل كده. بس كانت بتقول حاجة غريبة خالص: قبل ما يحصل السقوط بيومين كانت تحلم أحلام مزعجة جدا، اللي هي تشوف تعبان يعضها من رقبتها، تشوف كلب يعضها من بطنها، أو تشوف ناس بتضربها بقوة جدا. وبعديها مباشرة من الأحلام دي يحصل إن هي تسقط الحمل. طبعا كل ده كان فوق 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 طاقتها. وفي الآخر راحت لكتير من الآباء الكهنة علشان يصلوا لها، وكانوا دايما يقولوا لها إن أنت وجوزك معمول لك عمل شيطاني علشان الحمل ما يكتملش. وكانوا بيصلوا لنا كتير، لكن دون جدوى. حملت تاني، وفي الحمل ده استمر لحد أول الشهر السابع من الحمل، وجالها طلق، وولدت ولد اسمه فلوباتير، واتحط في الحضانة في المستشفى، وفضل في الحضانة لمدة 8 أيام. وبعد كده حصلت حاجة فوق التوقع خالص: الطفل مات. وبعد الحمل ده وبعد العذاب اللي هي شافته، بتقول قررت أنا وجوزي إن احنا مش هنفكر في الموضوع ده تاني خالص، لأن هي طبعا كانت بتجد صعوبة الولادة في كل مرة، حتى إن هي كانت أحيانا من كتر تعبها بتقول إنها تكاد تصل إلى الموت. وفي كل مرة، لأن بيقول الحامل اللي بيتم لها عملية ربط عنق الرحم كان بيجي لها طلق الولادة، فبتكون في حالة خطرة جدا، لأن الرحم بيتعرض في ذلك الوقت للانفجار. وكل ده لازم تدخل لحامل غرفة عمليات مرة أو 2 أو 3 في اليوم. وفعلا قررت وأخدت قرار هي وجوزها إن هي مش هتفكر في الموضوع ده تاني خالص، وإن هما هيسيبوه في إيد ربنا. وفضلت تتكلم مع رب المجد يسوع وتقول له: الأمر بين يديك، لأن الأطباء مش نافعين، ولا أي حاجة نافعة، ولا أدوية نافعة، ولا أي حاجة خالص. فأنا سلمت لك الأمر ده يا رب، لأنك قلت: تعالوا إلي يا جميع المتعبين واستقيل الأحمال وأنا أريحكم. والست ديت اتشفعت بقداسة البابا شنودة الثالث،
وكانت بتقول دايما بتابع باستمرار محاضراته على القنوات الدينية وأنا قاعدة في البيت. ووقت ما كانت بسمع المحاضرة بتاعته، فهو كان عايش في الوقت ده، فكنت بتكلم معاه وبقول له: يعني يا سيدنا، ما عندكش حل للمشكلة بتاعتي؟ إذا كان الشيطان بيجربني فأنت قادر عليه، تقدر تبعده عني بصلاتك يا سيدنا. فكنت بصلي له. ففي نفس اليوم اللي كنت بتكلم معاه فيه، جالي بالليل في البيت وبصلي وابتسم ومسك في ايده الشورية وفضل يبخر لي البيت كله، وبقى ريحته بخور جميلة خالص. ده هي حلمت كده، وبتقول إن حصل كده مرتين اتنين. وفي الوقت ده سيدنا كان عايش بالجسد ما تنيحش. جه بعديها بفترة سيدنا اتنيح. شوف، هي متجوزة من 2003 وسيدنا اتنيح 2012. كل ده عدى من عمرها 9 سنين. فبتقول بعد نياح سيدنا حزنت جدا وفضلت تبكي قوي، وطلبت من جوزها ان هو يروحوا يزوروا مزار البابا شنودة في دير القديس الأنبا بشوي. لكن جوزها ما كانش بيهتم بالأمور دي لأنه كان دايما مشغول في شغله، وهي كانت كثيرة الإلحاح عليه إن هي نفسها تروح الدير. وفي يوم من الأيام وجوزها نايم، حلم إن البابا شنودة جاله وبيقول له: ليه مش عايز تيجي عندي؟ فقال له جوزها: لا يا سيدنا، ده أنا آجي. فقال له البابا شنودة: ما تتأخرش، تعالى على طول وأنا مستنيك. وكان في الشهر ده، كان شهر 5 بعد نياحة البابا شنودة بشهرين. وبعد الحلم ده اهتم جوزها إن هو ياخدها ويروحوا مزار البابا شنودة في دير القديس العظيم الأنبا بشوي. وفعلا راحوا في 17/5 كان 2012. وفي وقت ما كانت بيزوروا البابا شنودة، بتقول كانت صلاتي عبارة معاه عن خناقة. كنت كأني بتخانق مع سيدنا في الموضوع. قلت له بقى: بص بقى يا سيدنا، أنا زهقت واتخنقت من الدكاترة ومن الأدوية ومن العمليات، وخاصة عمليات الربط وأنا حامل دي. أنا مش هروح لدكاترة تاني ولا هعمل عمليات تاني. أنت عايز تديني ولاد بصلاتك وبشفاعتك اديني، مش عايز خلاص. وكانت هي دي صلاتها قدام مزار البابا شنودة الثالث. وبعدين خلصوا زيارتهم وخدوا بعضهم وروحوا البيت. فبتقول بعد كده جه ميعاد البريود بتاعتها، لكن اتأخرت وما جاتش في ميعادها. عدى شهر 2، لكن هي ما كانتش بتفكر في الأمر، لأن هي فعلا تركته لربنا، ولأنها تعبت من كتر اللي شافته. ما كانتش بتدور على حمل ولا أي حاجة خالص، ولا كانت تتوقع إنها تكون حامل بالسرعة دي. وعدى الشهر والاتنين، فأمها قالت لها: اعملي اختبار حمل، يمكن يكون في حمل. قالت لها: لا، هو ما فيش حمل ولا حاجة، وأنا مش هعمل اختبار، ومش عايزة حمل تاني أصلا، ولا عايزة ولاد. لكن لما طولت المدة وتأخرت، فبعد إلحاح شديد طبعا من كل اللي حواليها، راحت معمل التحاليل، وهي كانت خايفة جدا من نتيجة التحاليل، وبتقول يا رب ما يكونش في حمل، لأن هي عيني خايفة يحصل لها زي ما حصل لها قبل كده في ال7 مرات. وتلاقي النتيجة إن هي حامل في 2.5 شهر. في الوقت ده حزنت جدا وفضلت تبكي بشدة قوي، علشان اللي كانت بتعانيه في الحمل اللي حصل معاها قبل كده. وبتقول في يوم من الأيام وهي نايمة، شافت البابا شنودة جاي لها ومعاه البابا كرولوس، وقاعدين على كرسيين جنب بعض، وهي واقفة قدامهم حزينة قوي. والبابا شنودة عمال يحكي للبابا كرولوس على التفاصيل بتاعتها اللي مرت بيها والمعاناة اللي كانت بتعانيها في كل حمل عدى. البابا كرولوس قال لها: ما يهمكيش، روحي هاتي مية وتعالي. راحت جابت له حلة مية ورشم عليها الصليب 3 مرات، والبابا شنودة كمان رشم الصليب 3 مرات، وقال لها: خدي المية دي ورشي جسمك بيها. ففعلا أخدت المية وحطيتها على جسمي. وبعد كده راحت علشان تكمل متابعة الحمل مع الدكتور. وكل ده كان حصل بعد ما راحت زارت البابا شنودة وجات. فبتقول اكتشفت ان هي حامل في وقت زيارتها لقداسة البابا شنودة في دير الأنبا بشوي. كالعادة طبعا طلبت من الدكتور ان هو يعمل لها عملية ربط عنق الرحم زي ما هي متعودة، علشان ما يحصلش اي حاجة.
رغم يا عيني إن هي كانت بتعاني جامد من العملية الصعبة دي. فطلب منها الدكتور إن هي بعد ما لحت عليه كتير، طلب إن هي تعمل له أشعة رباعية الأبعاد علشان يشوف إذا كانت محتاجة العملية ولا لأ. وفعلا عملت الأشعة ديت، والأول مرة تعملها في حياتها، وإذ بالمفاجأة تلاقي الأشعة مش محتاجة عملية ربط، وإن الرحم سليم 100%، وإني مش محتاجة لأي عمليات أثناء الحمل. وبكده تأكدت إن ربنا قبل صلاتها وقبل شفاعة وصلوات البابا شنودة، وسمع صلواتها بالحرف لما قالت له أنا مش عايزة عمليات ربط تاني، وعايزة حمل منك أنت. وفعلا تم الحمل بسلام وهدوء، جابت بنوتة جميلة خالص بشفاعة القديس البابا شنودة وبشفاعة البابا كرولوس، وبتقول بشفاعة أم النور أيضا، وسمتها بتول على اسم أم النور مريم. وهي ولدت بقى في 2013، يعني بعد 10 سنين جواز، وتعذبت كتير بشفاعة القديسين اداها بتول الجميلة، ربنا يحافظ لها عليها. فبتقول أشكر رب المجد يسوع المسيح على رعايته لينا ومحبته لينا، وبتشكر شفاعة البابا شنودة أمام رب المجد. لك كل المجد يا إلهي وحبيبي يسوع المسيح، لقد امتلأ قلبي فرحا وسلاما وبهجة من هذا المنظر العجيب الذي لم يذهب عن ذاكرتي، وهو أشخاص السماء الجمال البابا كرولوس والبابا شنودة لما جولها فرحوها وطمنوها إن هي قد إيه ليها قيمة عظيمة عند ربنا، إن هو يرسل قديسي ليها، وإنها معجزة مبهرة جدا، لأنها شافت فيه منظر سماوي روحاني جميل خالص. وبعدها حل السلام، وجات بنتها الجميلة بوعود وحضور قديسين عظام. شفاعتهم تكون معانا دايما وتدي كل محتاج يا رب. نشوفكم في فيديو جديد من قناة أم النور. اذكرونا في صلاتكم.